السلام عليكم. لو انت عندك اعتقاد ان سميرة موسى او رباب طنطاوي او اوبرا وينفري او ماري جاكسون او سرينا ويليامز او غيرهم من اي امرأة، مش بس نجحوا ان هم يسيبوا بصمتهم من النجاح في المجتمع بتاعهم، لكن كمان سابوها في العالم كله، وبالاخص المرأة اللي حققت نجاحات من منتصف القرن ال19 لحد نهاية القرن ال20، انهم عملوا كل ده بسهولة وأبواب النجاح كانت مفتوحة قدامهم كده عادي. فصدقني انت محتاج تكمل الفيديو ده. لازم تعرف أيها المشاهد في البداية إن للأسف المرأة ما كانتش من الكائنات المحظوظة أو من الكائنات المحببة في العصور وفي الحضارات القديمة. فلو هديك كده شوية أمثلة هتعرف إن هي مثلا في الهند زمان، في شريعة اسمها مانو، ما كانش للمرأة أي حق في الاستقلال نهائي، لدرجة إن هي لما كان جوزها بيموت كانوا بيجبروها إن هي تموت معاه في نفس اليوم، وإن هي تتحرق معاه على موقد واحد. وفي شريعة تانية في الهند برضو اسمها حمورابي، كان هناك المرأة بيعتبروها من الممتلكات، ولو في أب أو رجل معين قتل امرأة لرجل تاني ما كانش الرجل ده هو اللي بيتحاسب، وكان بيشرطوا عليه إن هو يجيب امرأة من عنده سواء بنته أو سواء زوجته أو سواء أي حد وإن هم يقتلوها. ده غير كمان إن هي في اليونان القديمة كانت برضو بتعامل معاملة الجواري ومعاملة الرقيق. فكان الرق هناك خصوصا للمرأة بلغ ذروته، وكانت المرأة في اليونان القديمة هي مجرد ملذة أو متعة للرجال. ده غير كمان إن في العصر الروماني المرأة تقريبا ما كانتش بتطلع من بيتها خالص، وما كانش ليها أي حقوق ولا كان ليها أي أدوار. ده غير كمان إن للأسف في زمن الكفار كان مشهور جدا وقت البنات، إن لو المرأة خلفت، لو خلفت ذكر بيروحوا بيه عادي جدا، لكن لو خلفت امرأة بيوقدوها، وده طبعا كان شيء غير إنساني بالمرة، وبإذن الله هيتحاسبوا عليه حساب عسير يوم القيامة. لكن المهم ان المرأة من الكلام ده كله ما كانتش واخدة حقوقها، وان المرأة اللي انت شايفها دلوقتي اللي هي ممكن تكون دكتورة عندك في الجامعة بتشرح لك، او حتى موجودة عندك في الشؤون بتخلص لك اوراقك، ده لو خلصت يعني، او حتى المرأة اللي انت بتشوفها في التلفزيون كمذيعة وكإعلامية، او الابطال اللي احنا بنشوفهم دلوقتي زي مثلا نور الشربيني او سلينا ويليامز، او كل الامثلة دي ما وصلوش للي هم فيه بسهولة نهائي. فكان في عقبات كتيرة جدا جدا جدا، لكن زي ما كان في عقبات هم كمان ساهموا ان العقبات دي يحلوها بنفسهم. وده اللي هيخلينا في الفيديو النهاردة نتكلم عن الفور ويفز اوف فيمينيزم. ايه هي الفور ويفز اوف فيمينيزم؟ بدأت ازاي؟ كان كل ويف منهم بتتكلم عن ايه بالظبط؟ وايه تأثير كل ويف؟ وايه الحقوق اللي المرأة اخدتها بعد نهاية كل واحدة منهم؟ لكن قبل ما نبدأ ما تنساش ان انت تعمل لايك وتعمل سبسكرايب للتشانل بتاعت اليوتيوب عشان ما يفوتكش اي جديد ممكن تستفيد بيه في مجالك. وكمان ما تنساش ان انت تكتب لي كومنت في الاخر تدعمني برأيك عن الفيديو وتقول اي ملاحظات عشان اعدلها بإذن الله في الفيديوهات اللي جاية. فيلا بينا بقى نسمي الله ونبتدي بالفيرست ويف اوف فيمينيزم. بس قبل ما اكلمك عن الفور ويفز اوف فيمينيزم فانا شايف ان الاول المفروض اصلا اكلمك عن مصطلح ويفز اوف فيمينيزم، موجات النسوية. ايه المصطلح ده وجه ازاي؟ ويفز اوف فيمينيزم، المصطلح ده للأسف مش زي ما انت تعتقد، انا عارف طبعا ان انت بتحاول دايما، لكن ما ظهرش في الموجة الاولى للنسوية، ظهر في الموجة التانية. طب ممكن تقول لي ازاي يا عمرو ظهر في الموجة التانية؟ ما المفروض ويفز اوف فيمينيزم وهم فور ويفز، فيكون اول موجة اسمها ذا فيرست ويف اوف فيمينيزم. هقول لك صح، بس الكلام ده ما كانش موجود ساعتها. مصطلح ويفز اوف فيمينيزم يعني الموجة الاولى دي حصلت والمصطلح ده اصلا لسه ما ظهرش. ويفز اوف فيمينيزم ظهر على ايد واحدة اسمها مارثا وينيمان في مجلة تايم سنة 1968 في شهر مارس، وهي ابتكرت المصطلح ده عشان تميز الموجة التانية للفيمينيزم عن الموجة الأولى. يعني هما مثلا كان في موجة أولى شغالة
وممكن محدش يعرف عنها حاجة او باسم تاني، فهي كانت عايزة تقول ان يا جماعة خلاص احنا هنعمل موجة تانية. فعشان تقول ان احنا هنعمل موجة تانية اتكلمت عن الفيرست ويف اوف فيمينيزم، اكن الحاجة اللي كانت موجودة في الاول ان المرأة فيها اتكلمت عن حقوقها كان اسمها الفيرست ويف، عشان لما هي تيجي تعمل السكند ويف الناس تميز ان دي لا مش الفيرست ويف، دي حاجة تانية اسمها السكند ويف اوف فيمينيزم. فكده المصطلح ده أول مرة اتنشر كان في مجلة نيويورك على إيد واحدة اسمها مارثا وينيمان. ومن هنا بقى ابتدت الفور ويف اوف فيمينيزم. طيب الفيرست ويف اوف فيمينيزم دي كانت موجودة امتى او حصلت امتى؟ فهي كانت موجودة from 1848 to 1920، من سنة 1848 لسنة 1920 ده. طب ايه اللي حصل في السنين دي؟ او اصلا الفيرست ويف اوف فيمينيزم دي كانت بتنادي بايه؟ وايه الاجراءات اللي تمت من خلالها؟ ده اللي هعرفه لك دلوقتي. في سنة 1848 في 200 women met in a church، 200 امرأة اتجمعوا في كنيسة. And they came up with 12 resolutions asking for specific rights. اتجمعوا في كنيسة وتوصلوا ل 12 قرار كتبوهم في عريضة معينة كانوا بيطالبوا فيهم بحقوق محددة. طب ايه اهم الحقوق دي؟ او ايه مثلا الهيد اوف these rights؟ كان اول حاجة كانوا بيطالبوا في حقهم بالتصويت. كان ساعتها ممنوع على اي امرأة ان هي يكون ليها صوت او يكون ليها حق في التصويت، سواء بقى حتى بيصوتوا على اي حاجة يعني، او سواء حتى بيصوتوا عامة مثلا في جنازة. ما كانش في حق التصويت ده خالص بالنسبة للمرأة. في الفترة دي أصلا ما كانش فيه political rights for the women. يعني كلمة political rights وكلمة women الاتنين ما كانش بيجوا مع بعض، اللي هو انت مين عشان نديكي أصلا حقوق سياسية أو نديكي حق في التصويت؟ كان ساعتها اصلا المرأة في الوقت ده ممنوع ان هي تمضي على اي حاجة، ممنوع ان هي تاخد اي قرض. يعني لو خدت قرض المفروض تروح مع جوزها، عشان مثلا جوزها هو اللي يضمن لها القرض ده، او جوزها ياخد القرض مثلا وبعدين يبقى يديهولها. ما كانش ليها اي حق نهائي، ما كانش ليها اي حق سياسي. يعني ايه؟ كان اكنها كده موجودة في المجتمع بس الناس اللي هتصوت مثلا على قرار معين، او الناس اللي هتقول قراراتها، الناس اللي هتمضي، الناس اللي ليها حقوق سياسية هم الرجال. لكن المرأة كانت موجودة بس كده. وبعد after years of feminist activism، بعد سنين من النشاط النسوي اللي بدأ سنة 1848، أخيرا the Congress passed the amendment. أقر الكونجرس التعديل ده، أقر التشينج أو أقر التعديل اللي هم كانوا عايزين يعملوه ده. وأخيرا في سنة 1920 the women had their rights in vote أو their political rights. أخيرا المرأة في الوقت ده أخدت الحق بالتصويت، أو أخدت الحق في الحياة السياسية بتاعتها. فدي كانت الفيرست ويف اوف فيمينيزم. دلوقتي بقى بعد ما كلمتك عن الموجة الأولى، تعالى أكلمك عن السكند ويف اوف فيمينيزم اللي هي كانت from 1963 to 1980. هتقول لي ليه يا عبد الجليل؟ مش هم خلاص خدوا البوليتيكال رايتس بتاعتهم وخدوا الرايتس ان فوت والدنيا بالنسبة لهم خلاص تمام؟ هقول لك والله للأسف يعني حقوق المرأة أو المرأة عامة ما كانتش أمورها على العال بعد سنة 1920. ليه؟ هقول لك إن أول معلومة لازم تعرفها عن السكند ويف أوف فيمينيزم إن السكند ويف أوف فيمينيزم build on first wave and challenged what women's role in society should be. إن أصلا الموجة التانية من النسوية اتبنت على الموجة الأولى، وكان هدفها إن هي تحدد دور المرأة في المجتمع. طب ليه تحدد دور المرأة في المجتمع؟ عشان المرأة يعني من سنة 1920 وما قبلها ما كانش برضو بتعمل الحاجات اللي هي يعني ملحوظة قوي او اللي ظاهرة قوي. كان الرول بتاعتها رول عادية جدا، كانت بتتلخص حرفيا في شغل البيت، ان هي كانت بتتجوز وان هي كانت بتربي، وده طبعا دور عظيم. بس ما كانش ليها دور في مجال العمل، ولا كنت ساعتها تسمع مثلا عن رضوى الشربيني في الوقت ده كإعلامية، ولا حقوق مرأة، ولا الحاجات دي كلها، ولا ان انت تشتغلي وان انت ما تهتميش ببيتك بس والكلام ده كله. كان كل ده مش موجود ده. وكمان في الفترة دي اللي هي قبل سنة 1963 بالظبط في 1955،
ودي معلومة أنا دورت عليها يعني عشان تعرف برضو إن أنا بتعب. سنة 1955 حصلت حرب فيتنام، واستمرت حرب فيتنام من سنة 1955 ل 1975 ل 1975. طب ده أثر على إيه؟ على الومن عامة، كان إيه تأثيره؟ هقولك إن in the Vietnam War women had to work instead of men in industries and companies and يعني بأمانة they show their competence. في حرب فيتنام كانت الرجالة بتحارب، ما برضو ايه يعني، انا عارف طبعا ان المرأة هتاخد حقوقها بس مش هتروح تحارب. ففي حرب فيتنام معظم الرجالة كانت بتحارب في الحرب دي. طب مش معظم الرجالة دي كانت بتشتغل، وكان في مؤسسات وكان في شركات فاتحة المفروض على شغل الرجالة دي. فوقت ما هم كانوا بيحاربوا، المرأة اضطرت إن هي تشتغل بدلا من الرجال في الصناعات وفي الشركات، وبأمانة أظهروا كفاءة كبيرة جدا في شغلهم. فعشان كده بعد الحرب دي وبعد ما أظهروا الكفاءة دي، the second wave focused on institutional reforms, which meant reducing gender discrimination, giving women access to dominated spaces, and promoting equality. عشان كده الموجة التانية ركزت على الإصلاحات المؤسسية، اللي هي بقى إيه، الشركات والمصانع والشغل عامة، وكانت بتنادي بالحد من التمييز بين الجنسين. يعني لما اشتغلوا واظهروا كفاءة وعرفوا ان هم كويسين في المجال، فقالوا طب ليه التمييز ده، وليه الرجالة تشتغل واحنا ما نشتغلش؟ فاحنا كمان عايزين نشتغل ونبني نبني الرول بتاعتنا، ونبني كده نبقى سترونج اندبندنت وومن، ونجيب مج ستاربكس، ساعتها بقى ما اعرفش كان في ايه غير ستاربكس، ونفتح الستارت اب بتاعنا ونقعد على مكتب والدنيا دي كلها. ففين الكلام ده كله؟ فكانوا بينادوا من الحد من التمييز بين الجنسين، وإعطاء المرأة إمكانية الوصول إلى المراكز بتاعت الرجال. عشان كمان في الوقت ده يعني اللي هي from 1980 ل 1963، والبروجريسنج بتاعت اصلا الايكواليتي بتاعتهم ان هم ياخدوها في اللي ليها علاقه بالشغل، كانت المراه حتى لو اشتغلت ما كانتش بتاخد مراكز عاليه، كانت المراكز بتاعتها بتوصل لحد رتبه معينه وما بتعديهاش. فعشان كده كمان المرأة كانت عايزة إمكانية الوصول للمراكز بتاعة الرجل، للبوزيشن بتاعه. أنا أقدر أعمل اللي هو بيعمله. فعشان كده هم كانوا عايزين تعزيز للمساواة في مجال العمل. طب وبرضه الكونجرس بتاعنا الجميل passed the Equal Rights Amendment in 1972. أقر الكونجرس تعديل الحقوق المتساوية ما بين الرجل والمرأة في سنة 1972. وبدأت بقى إيه، حركة تحرير المرأة. ودي كده كانت السكند ويف. طب دلوقتي بقى بعد ما اتكلمنا عن السكند ويف اوف فيمينيزم، تعالى اكلمك عن ذا ثيرد ويف اوف فيمينيزم اللي ابتدت in the early 1990. هتقولي تاني يا عبد الجليل، ما خلاص بقى خدوا حقوقهم وابتدوا ان هم يشتغلوا. هقول لك والله العظيم ان ده مش بسبب انا ماليش دعوة. بس للاسف ان النساء كانت في الفترة دي صيوحة شوية. وطبعا مش ده انا اللي بتكلم، انا بنقل لك يعني ايه وجهة نظر الناس ده. رقم واحد، لازم تعرف ان الثيرد ويف اوف فيمينيزم هي حاجة مجرد ان هي بتركز، يعني ان هي focused on tackling problems that still existed after the end of the second wave. يعني هي تقريبا ما كانتش ويف جديدة، ناس كتير قالت عليها ان احنا ما نقدرش نقول عليها ان هي موجة تالتة. طب ليه؟ عشان هي كانت بتركز على المشاكل اللي فضلت موجودة بعد نهاية الموجة التانية. هقول لك بقى ايه المشاكل دي. مش النساء في الموجة التانية فضلوا يقولوا ورك وسترونج واندبندنت وومن وعايزين البوزيشنز والحاجات دي كلها. اقول لك ان هم ابتدوا لما يروحوا الشغل، ابتدوا ان هو تظهر لهم مشاكل كتيرة جدا بسبب ان هم نساء موجودة. زي ايه؟ including sexual harassments، التحرش الجنسي في مكان العمل. ودي طبعا كانت مشكلة كبيرة جدا. يعني مش معنى ان المرأة نزلت وان هي فعلا عايزة تحقق ذاتها وان هي عايزة تشتغل، ان هي تواجه مشكله كبيره جدا في المقابل، اللي هي السكشوال هاراسمنتس ان ذا ورك بليس. ان هو خلاص هتشتغلي، طب خلاص هنتحرش بيكي جنسيا. ودي كانت مشكله كبيره جدا طبعا، من غير ما اوضح اكتر من كده. ده غير كمان ان المشكله اللي كانت موجوده في السكند ويف اللي هم ابتدوا ان هم يشيروا ليها، ان الومن ما كان في شورتج اوف وومن ان بوزيشن اوف باور. كان في نقص في النساء في مواقع السلطه. زي ما قلت لكم ان المراه هتشتغل، بس في مرحله هتيجي عندها وهتقف، مش هتكمل خلاص، اللي هو انت اخرك المرحله دي.
فالموجة التالتة اللي هي The Third Wave of Feminism كانت بتناقش المشاكل دي، اللي هو مش معنى ان المرأة اشتغلت وان هي خلاص خدت حقوق، وده طبعا كان انجاز عظيم في الوقت ده وحاجة محدش يختلف عليها، وكان من غيره ما كناش هنشوف نساء كتيرة جدا، منهم طبعا دكتور سميرة موسى، يعني اول دكتور في الطاقة النووية. فمش معنى ان هم يعني مشيوا خلاص في المجال ده ان هم يقابلوا مشاكل جوه من سوء معاملة مثلا، او ان هم في تمييز، مفيش، مش هتطلعي مواقع السلطة هيبقى المواقع الكبيرة للرجال وانت هتاخدي الفروع او الحاجات اللي تحت. فكان كل دي ايه، مشاكل موجودة. ده غير كمان ان ستيرد ويف اوف فيمينيزم جت في الاخر ابتدت ان هي تتكلم، او ابتدت ان هي يعني became more conscious of race. ابتدت كمان ان هي تتكلم، او ابتدت ان هي تشير للتمييز العرقي. ودي نقطة الثيرد ويف اوف فيمينيزم ما تعمقتش فيها قوي، عشان دي هتكون اصلا النقطة الاساسية او الموضوع الاساسي in the fourth wave of feminism، اللي ناس كتيرة جدا اختلفت على المفروض ان هي بدايتها امتى، لكن اجمعوا ان هي بدايتها هتكون بداية العصر التكنولوجي اللي احنا فيه دلوقتي، اللي انا اصلا مخليني دلوقتي ان انا قادر ان انا افتح وان انا اتكلم وان انا اعمل فيديو معين عن الويفز اوف فيمينيزم، وان انا اكلمك عنهم وان انا انشره على اليوتيوب. فهي ابتدت مع بداية التكنولوجيا، والناس قالت ان هي كده، اجمعوا يعني معظمهم اجمعوا ان هي بدايتها هتكون في سنة 2012، سنة 2012، which is based on online technology، عشان دي كانت البداية بتاعة الاونلاين تكنولوجي. طب الفورث ويفز اوف فيمينيزم دي كانت بتتكلم عن ايه؟ هنقدر نقول إن الفورث wave of feminism critiques the concept of white feminism, which ignores the unique struggle of women of color like the black women. الفورث ويف اوف فيمينيزم كانت بتنتقد، مش موضوع بقى المره دي هنا بتنتقد مثلا حقوق هي مش واخداها، او موضوع ان هي بتنتقد مثلا الرجال ان هم عملوا حاجه، لا هي المره دي اصلا كانت بتنتقد مصطلح موجود جوه النساء نفسه، موضوع النساء البيضاء والنساء ذات البشره السوداء. وده الفورث ويف اوف فيمينيزم بالذات، ممكن تكون ما سمعتش عن الفيرست ويف او السكند ويف او الثيرد ويف، لكن الفورث ويف اوف فيمينيزم لازم تكون ان انت سمعت عنها قبل كده، او سمعت عن موضوع ليه علاقة بيها، سمعت عن موضوع التمييز بين النساء ذات البشرة البيضاء وذات البشرة السوداء، اللي طبعا بتبقى مظلومة فيه ذات البشرة السوداء، اللي طلع منهم شخصيات عظيمة. لو الفورث ويف دي ما كانتش تمت أصلا، او ما كانتش ابتدى ان هي تتنادى بالحقوق بتاعتهم، ما كناش هنشوف شخصيات كتيرة جدا زي مثلا اوبرا وينفري، او مثلا جين اوغستن اللي هي اول كندية في مجلس الوزراء الفيدرالي، وشخصيات كتيرة غيرهم كان ليهم تأثير في مجالات كتيرة جدا جدا جدا. فزي ما قلت ان الفورث ويف اوف فيمينيزم كانت بتنتقد مصطلح اللي هي الوايت فيمينيزم. ليه يكون في اصلا حاجة اسمها وايت فيمينيزم؟ عشان وجود اصلا مصطلح زي الوايت فيمينيزم، فده بيعمل اجنورز لليونيك ستراجل اوف وومن اوف كولر، اللي هي مثلا البلاك وومن. ده بيعمل يعني بيضيع مجهودهم وبيضيع التعب اللي بيعملوه، وبيضيع المعاناة اللي بيحاولوا دايما ان هم يعني يعدوها عشان يثبتوا نفسهم ويثبتوا اسمهم. وزي ما قلت، فكرة ان هي فورث ويف، فهي فورث ويف عشان هي قايمة على الاونلاين تكنولوجي اللي موجودة حاليا. ان الفكرة ان الناس بتتكلم دلوقتي عن عن حقوق المرأة مثلا، خلاص الموضوع بقى موجود على السوشيال ميديا، ناس كتير تقدر ان هي تتكلم، بقى موجود على الميديا عامة، زي رضوى الشربيني مثلا بتيجي تتكلم عن حقوق المرأة والومنز رايت والحاجات دي كلها. فدول كانوا الفور ويفز اوف فيمينيزم. اتمنى ان انت تكون استفدت منهم، او ان هم هيفيدوك في مجال دراستك، او هيفيدوك كمعلومات ليك. واتمنى ان انا اكون كده قدرت ان انا اعمل لهم بريف صغير، عشان هم فعلا هم اكتر من كده بكتير كمعلومات، وفي حاجات في العمق قوي. بس نقدر نقول ان دي المعلومات اللي انت محتاج ان انت تعرفها عشان يكون عندك كده يعني ايه جود باك جراوند ان انت تتكلم عن الفور ويفز اوف فيمينيزم، وتكون فاهم الافكار بتاعتهم، وكل واحده كانت بتناقش ايه، وكل واحده انتهت على ايه، وايه اللي خلى السكند ويف تيجي بعد الفيرست ويف، والفورث ويف دي كان ليها علاقه بايه زي الاونلاين تكنولوجي. واتمنى تكون ان انت استفدت. وزي ما قلت لك، ما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب للتشانل، ان انت تعمل لايك للفيديو، تدعمني برايك في الكومنتس. ممكن كمان تكتب لي موضوعات تانية تكون حابب ان انا اتكلم عنها، لعل ان هي تفيدك وتفيدني يعني بقدر من الحسنات. و thanks for your watching.